يقول لك بالكلام هيك راهي مش موجوده لكن راهي موجوده. يقول لك سنين نورمال عادي ابيض ولا ابيض يحكيها عادي. انا ممكن تطبيق ما فماش تطبيق يحقرك ويتعدى فهمت ما ناس عقليات يا اخويا تعمل une reconnaissance de l'État tunisien que ce problème de racisme existe. Mais malheureusement, il n'y a pas que la reconnaissance. La reconnaissance est une étape, probablement la première étape par laquelle il faut passer. Maintenant, il nous reste la réconciliation avec nous-mêmes et les autres. ما قبلت العبيد وحدهم ما قبلت البيض وحدهم كل شيرة وشيرتها معناتها كل واحد وشيرته. مقابر عبيد ومقابر أحرار هي ظاهرة موجودة بالفعل وهي ظاهرة تحتاج كيف كيف إلى المعالجة ولكن المسألة تتعلق بعقلية لأن في الواقع العنصرية هي عقلية وثقافة. ماش معمل ماش حاجة.